السلام عليكم البنات، ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام. دائما مع المشاريع جبت لكم اليوم مشروع القفازات اللي راهو داير حالة. هو مشروع مربح، يتلبسوا في كامل الفصول، يلبسوه في العراس سواء مع لي سواغي ولا يلبسوه مع كلاسيك، ولا يستعملوه الحفافات في التصوير، كي يديروا ماكياج يلبسوه لي كليونت ويصوروهم. المهم ما نطولش عليكم، نبداو بطريقه التفصيل والخياطه. هنا انا عندي هدايا تاع سكاي، درت فصلت عليه يدي. نتوما ديروا على حسب يديكم شنو، زيدوا شويه في حق الخياطه. شوفوا هكذا، وانتم زيدوا حق الخياطه برك، ديروا بالسكاي خير باش ما يتوساش باش ما يتقطع لكمش. شوفوا هنا راني ثبت السكاي بليزي بانجل، وهنايا الزبونه حبتهم طوال، يعني انا دوك نقطع حتى لتحت. هنا شوفوا درت القماش على 4، هاوليك شوفوا على 4، تطووه على 4 باش تقدروا تقطعوا. دوك انا راح نبدا من التقطاع من هكذايا ونطلع للفوق، ونخلي باينه 1 سنتيمتر تاع الخياطه. وهاد زبونه كوموندات شابو، تسمى اليوم ندير لكم القفازات، ومن بعد ندير لكم فيديو اخر على الشابو كيفاش نخدموه. هاوليك هنا شوفوا كيفاش كي قطعتها، راني خليت هنايا شويه تاع الخياطه. دوك هنايا نجوزو نخيطو. هنا نبداو نخيطو فيهم، نديرو بوان داري. سقمو مليح باش ما يهرب لناش القماش. شوفوا كي تشوفوا هكا لازم ديروه سوا. هنا رانا بدينا نلحقوا الصباع الاول، هاوليك الصباع الاول. هنا راح نكمل نخيط كامل ومن بعد تشوفوا كيفاش جا. وهامليك لي غون بعد ما كملت خيطهم، شوفوا كيش جاو. هذه الكليونت شويه يدها معمره، تسمى انا جاوني شويه يعني كبار، هي يجوها يعني ملاح. هامليك هنايا راني صورتهم لكم. المهم هذا هو الشكل النهائي. ان شاء الله تعجبكم هذه الفكره وهذا المشروع. لا تنساوش حبيباتي تعملوا جام واشتراك في القناه هكذا باش يلحقكم كل جديد. سلام.